سلامتنا كابسة لاي تلفزيون إرساتي بتحكم كبرات تختتلتنا نلومي زدرنا مدب حزنا لكم قريبنا لنا سناي مكتتال أب جرمن زقات أمان نايتا أدوات قوليتو سرخ بإيرتراويتن أشل ولادان زسنبد فتعمه بوليس جرمن بسنبت 16 حدار 2025 أوتن ترجع ناي حنتي أبك أربع أوان عقبة حتيتا نابتها جرز أتوت قال 32 عامت إيرتراويت هدا مخانو سرقاقص استقرص أداو كم زرخبة محبار سيعبو عبزحات سبات بفلايكا بإيرتراوين سدنياتات عبي سنبادن حزن فتيرو الله اتسترف أكالا كسب حج زي ترخبت هدا بهيوت مهلوا ويمويتا مخانا زاقت هيتفلتن ورد سلسة ورحي أشل ولادان هيتا أداوا استقرصت إيرتراويت هدا عبدرت عبد صرجع تدربيو نبين مصنحو دما توسخ لبس براغات أميو أزي أزيو زحزن فتصامه اتوم أوت أزنور إيرتراوين سدتنياتات ويحاتت تعقبا كساب كن دي زسكاكو حقفعتات يبصحهم كم زلو زقول لحيو أب جرمن التحتم غازيطا بيلد زرقحاتو صبصاب كم زملكتو أب ويستفاليا أب زركب صرجع آي 45 مكينة حيزة تحلف زنبر السبيتي استقرص عداو أبتي وسن صرجع مسرعيت نبوليس دحر محبارايوم أبالات بوليس التكبابي نابتي أب مونغو مسكلاو مجدي أولبو سودن فرويدنبرغن زلو بوتا بقصبت بمصح نتسكحكح فصامه رጋጊጾሞ بتي كاب سنبت نابسوني أبزو جحليتي كبابي ساعة 3 زوجوانا ففتصامة أزيوم سنبدو توم أبالات بوليس فورنسيك مرمران كبابيو تفتشن نمكياد نتتصرجيا كسابسوني نجهو كم زعصو ويقلات مسرت عب عسرات عب تستجبر مرمرة منت نيتا قدا إيرتراويت هدا مخانوكا أنت ترجعت تأداو بخمي أبتي ترجيا كم سن حجن زاجي ترجعت أن موجوداتي بسنك حدا جام مكينا زوجوانا فك خون كم زخلكا توم بقطاوي مرمرة زكايرو سمويا حبيروم يوم بوليس نتبوتا نمرمر كلو كابتيتي استقرص أداو استرخبلو بوتا بزح عاب زي رحق حدا نايتا أدا مخانو زأمن ود 3 ورحي عشل عاب تقاف دقا قدام أرثوذكس قبطاويان عاب عربيا دقيسو ترخبا بخمين عاب أف دقاتي دابري كم استوسدقن مرقاقت أي رخبان عابزي إوان زدما اتهزان عمعقو بهزاناتي إلا كم زلو تفريط الله سبسلطان بوليس جرمن تاقوالا نستيتي كاب إيرترا عقبا كتحتت نابت هاجر كم زعتوتن عب بون عب زركب مأكل حاتتي عقبا كم استمزقبتن يوم زقلتو مع كان زينا جرمن اتامنسي عدا زفلت قنصتات كم زينا برا يحبرا جرمن حانتي كابتن عب إيروبا زركب هاجرات زبزحو إيرتراوين محبر سبات تأنقد هاجر كم زخونتي نقرلا بزحات إيرتراوين كاب بوليتيكا وعافنا قدود وتدروا قلقلتن قطبا وتساقاماتن هاجروم هاديموم زعقبولا هاجرونيا عبتا هاجر زنبرو إيرتراوين كا مبزحتهم جيزي حسرت كلت قعنقا تساقام منبري عبايتي تساقام تعنا عمرو كاب قل عقاطميتات دما كم أدلو ويكا تنصلو زعمسلو بدوثات يقاطموميو إذ محبر سب زنبار كم زعمسل فصاميتات كقاطم كلو عب سنبادن حزنن سلسمعو عب حيال سقات هيوتيو زنبر زالو أما جميرا نيز عامت كاب إيرتراوين سدرابيت استولده ودي 6 عامت باولوس داويت أب بيت مرتوعيلو نابقزو أب زملسلو وان دحر مسوارو أب كبابي وايلبرغ أب زركب فلقى مويتو كم استرخب الذكر قدايو كا كسب حجي فتح يرخبان إذن عبيز خيزولو حدقاتات نوتوم أب إيروبا زركب إيرتراوين حتى تعقبه كبيت الواحد يرولو مالو بمسرة العلوي كوميشن حبرات هاجرات UNHCR أب 2024 زوجت أب ملا عالم لعلي 683 شح إيرتراوين سدتنياتات حتى تعقبان تمسجيبو مالو بزحات كبعاتهم ناب قرابة هاجرات بمسكار بسودان الليبيا نابيلهم حدقنيا قعزو سهران مأكلاي بحرن تساقيروم يوم ناب إيروبا زعتو بزمس مرات زيزقبر قعزو خا نزي حقاو أساقاقرتي عمس الموتن كمزاق ألا يزرابلو أبز حج أوان جرمن كاب هاجرات أوروبا 71,300 إيرتراويان سدتنيات بمقبال أب كلمة تسرع يخون مبر ولا كان نقال يوم سنة عدل دقات ومنتخنة نقال يوم كا مزمزة سنبادت عنا أمره جزازي مهلا ويمتفا استأثر حدقاتات كقاتمهم يستوعال فولي وكيل حبرات هاجرات أب قد سبعو مسلات إيرتراكي إلى حقي محمد عبد السلام بابيكير ب16 سنة بجنيفا
ኣብ ዘቕረቦ ጸብጻብ ኩነታት ኤርትራ ከም ዘይተመሓየሸ ብምግላጽ ተቃውሞኦም ዝገልጹ ሰባት ምስዋር ገደብ ኣልቦ ሃገራዊ ኣገልግሎትን ዘይሕጋዊ ማእሰርትን ይቕጽል ከም ዘሎ ምጥቃሱ ይዝከር። ነዚ ስዒቡ ድማ ወከልቲ ዓባይ ብሪጣንያን ሕብረት ኤውሮፓን መንግስቲ ኤርትራን ዝፍጽሞ ዘሎ መግሃዝ ሰብኣዊ መሰላት ደው ከብልን ለውጢ ክገብርን ጸዊዖም ነይሮም። በዚ ዳሕረዋይ ፍጻመ ሰንበዱ ኤርትራውያን ስደተኛታት እንድሕነቶም ይስከፉ ከም ዘለዉ ይገልጹ ኣለዉ። ብዙሓት ካብቲ ኣብ ኤርትራ ከጋጥሞም ዝኽእል ሓደጋ ዘምለጡ ስደተኛታት እንተወሓደ ኣብ ኤውሮፓ ድሕነት ክረኽቡ ተኣማሚኖም ከም ዝወፁ እዮም ዝዛረቡ። ከምዚ ዝኣመሰለ ፍጻመታት ግን ቅሳነት ከም ዝኽእሎም ኣማሪሮም ይገልጹ። ገለ ኤርትራውያን ስደተኛታት ኣብ ኤውሮፓ ድልዱል መርበባት ስድራ ቤትን ናይ ደገፍ ማሕበራትን ስለዘይብሎም ንሓደጋታት ተቃላዕቲ ይኾኑ ብምህላዎም እተን ስደተኛታት ዓቂበን ዘለዋ ሃገራት ኣብ ማእከላት ስደተኛታት ሓለዋ ፖሊስ ክሕይላ ምስ ስደተኛታት ዝተኣሰር ገበናት ኣብ ዘጋጥመሉ እዋን ዝተቐላጠፈ ምርመራታት ከካይዳ ስነ ኣእምራዊ ደገፍ ንዘድዮም ስደተኛታት ክሕግዛን ተነፅሎ ንምንካይ ዝሓሸ ናይ ውህደት መደባት ከሰላሰላን ፀዊዖም። ትካላት ተጠባቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ብግዲኦም ብዛዕባ እቲ ፍጻመ ስክፍቶኦም ብምግላጽ ሰበስልጣን ጀርመን ግልጹን ዕሙቕ ዝበለን ምርመራ ከካይዱ ተላብዮም። እዚ ጉዳይ እዚ ኣብ መላእ ዓለም ናይ ዝርከቡ ኤርትራውያን ድሌቲ ፍትሒ ኣቓልቦ እውን ስሒቡሎ። ላዕለዋይ ኮሚሽን ሕብረት ሃገራት ካልኦት ስደተኛታት ዝድግፉ ትካላት እውን ብኣሽሓት ዝቁፀሩ ኤርትራውያን ስደተኛታት ብፍላይ ድማ ደቂ ኣንስትዮን ህጻናትን ኣብ እዋን ጉዕዞኦም ይኹን ናብ ኤውሮጳ ምስ በጽሑ ምዝመዛ ዘይሕጋዊ ምስግጋርን ግህሰት ከም ዘጋጥሞም ክሕብሩ ጸኒሖም እዮም። መርመራ ናይታ ኣደዋ ተቆሪጹ ዝተረኽበ ኤርትራዊት ጓል ኣንስተይቲ ይቕጽል እዩ ዘሎ። ስድራ ፈተውታን ሰፊሕ ማሕበረሰብ ኤርትራን ኩነታት እቲ ዘጋጠመ ፍጻመ ንምፍላጥ ይጽዕሩ እኳ እንተሃለዉ ፖሊስ ክሳብ ሕጂ ጭቡጥ መረጋገፂ ብዘይ ምርካቡ ግን ተስፋ ቆሪጾም ኣለዉ። ፖሊስ ጀርመን ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ኣኽላባትን ኣገባብ ምክትታል ፎሬንሲክን ተጠቂሙ ኣብቲ ከባቢ ኣብ ዝርከብ ጫካን ኣብ ጥቕኡ ዝርከቡ ጽርግያታትን ይምርምር ከም ዘሎ እዩ ዝገልጽ። ኣብቲ ጉዳይ ሓበሬታ ዘለዎ ሰብ ክሕግዝ ድማ ሓቲቱሎ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ንሎሚ ዘዳለናይ መደብ ኣብ ዝተዛዚሙሎ ዝቕፅል መደባትና ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድም።